السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم بيجي من قناة بيجي. اليوم مثل ما منتظرين حلقة سؤال وجواب، الحلقة ولا كلمة اخر رجليك. يا خلاص. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Don't hesitate, just shoot. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم اخوكم الصغير واخوكم الكبير هايبرد. قابل كذي بنت الصغير. فاللي ما يعرف، اليوم راح نسوي تحدي الخسران يصبغ شعره ازرق. الصبغ شوفكم الصبغ، خاف عبالهم كذب، خاف عبالهم فيك، عبالهم تحشيش خرافي 2017. لا، هذا الصبغ ازرق، باعوه والله صبغ ازرق. فمثل ما تشوفون هذا فشي جابه هايبرد من تركيا، صبغ مال شعر فوري، يعني بس تحطه خليه على شعرك. ايه. ازرق ما ادري شنو، بس هو جابه من تركيا فلا تلزمه. اليوم ال twist هي صبغ الشعر، بس التحدي الرسمي شنو؟ انه هو مثل التحدي الكذب او تحدي الحقيقة. سامع بهيج تحدي قبل؟ والله التكوى كذاب، مبين كذب. حتى هذا التحدي كذب، يعني حتى التحدي مالتك مبين كذب. في وين اكو تحدي كذب يا تحدي الطريقة؟ وين اكو هيك شيء؟ تحدي اقول له شيء عني لو صدق لو كذب، ماكو تحدي الصدق والحقيقة. ايش تحكي انت؟ هذا التحدي مال صبغ مال الشعر، التحدي ازرق، صبغ ازرق، ولازم نحكي الصدق او الكذب، والثاني لازم يحزر، والخسران يصبغ ولا شعره. انتهى النقاش، عامل افضل تطول بالحكي. ايش بيك؟ دا تحس انت؟ دا تحس وليدي؟ هاي انت نايم لو شنو؟ الاسد النائم. يلا يلا، قلت لك no touching، اضوج خرب عشيرتك. انت تغلط على عشيرتك. فالمهم ما نطول عليكم، راح نبدي التحدي. مرة سويتها على نفسي بفاتحة. صح سويتها صدق؟ بيت على نفسك؟ سويتها. ها ايه سويتها صح. لا غلط. ليش؟ لأن ما سويتها. okay. اني جاي ادري. المهم هذا كان المقطع، اتمنى يعجبكم. حبيبي سناني ليت. تتلوق وتقطع علي مالت الكلام. اني راسب سنة وحدة. لا ما راسب سنة. راسب بالرابع اعدادي راسب اني، وحولت من الاعدادية الى الصناعة. اني انت وصغير ايه رجعت من المدرسة ايه، ويعني مشي وتهت بالطريق ورحت للسوق مالتنا ايه، وصديق ابويا وداني البيت. شباب علي؟ شنو هاي يا ناس؟ شنو؟ صحيحة. نوب اصلا ما كنت ارجع اتمشى البيت، بس كان عندي خط. بس هاي لا لا لا، اقف اكو غلط، انت تكذب. هاي الحركة اذا يمني يعني صدق، بس اذا يسار كذب. كل خرا هايبرد. ما اريد اصبغ شعري، صبغت مره، ما هو كان برتقالي، ما هو ما اريد اصبغ شعري. Blue. مالتي انا اريد اكون شيء. عارف. لا تلوق. Blue. Blue، لا. Blue لصب خراب. روح يلا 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 روح ولد. بس صدق انا جاي لهذا البيت هذا بعدين. واو يعني ممكن. لما تلاحظون هذا الخليط الازرق الروحاني صابغ الشعر، وشعره برتقالي صاير، ما ادري شنو هاللون. ما ادري. انت ginger، هسه هو ginger حاليا. حسويه blue light، ما ادري شلون راح. Oh my God، باع الزراق. Oh no، هو شلون يصبون هيك يعني؟ Oh my God. Wow، اقول لك شنو بدك تسوي؟ ما عيدي. إيه، ادري لك. اوقف هسه. تدري شو تسوي؟ تدري شو تسوي؟ سوي هيك هيك هيك. Oh yeah، give it to me. يا الله. لا مو على قصتي. ادري شو مدري يزرق هذا اسود. انت غير خلي بعد. ادري ادري غير شوي هايدي. اخ اخ. شنو اخ اخ؟ دوقف يا اخي. مو انا كوافير. ايه بعد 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 حط. What the fuck هواي. ايه ادري، حط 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 هوايه. ايه هذا شلون راح تغسله؟ والله ما ادري. لا يا لا لا لا، عوف وجهي. لا يلا هاك، انت مو تريد شعرك ازرق؟ اريد ازرق مثل وجهك. مو ازرق. بعد يا الله. تشوف بعد بيجي عوف وجهي بربك. والله انا عوف وجهك ازرق، صار وجهك ازرق. I know. كان بارد. شو تسوي؟ هو هيجي ابوي علمني. انا عامل سبايكي. شنو يا خرا تسوي؟ هسه مثل ما تلاحظون صار على سواد، بس هو هذا يراد له يعني فتره يلا يشتغل المفعول. ايه نص ساعه هيك يلا. بعد خلي اذا تريد خلي. راسك صار ازرق الفروه مالتك. صدق؟ والله. الفروه صار ازرق والشعر بعد اسود. يلا بعد يا حط بعد، حط لي بابا. انت خايف عليه؟ ما خايف عليه بابا. حط. لا لك مو تدفي، لا لك ملابسي. لا شيء ملابسي. المزيج الروحاني. ايوه. اوه بارد. اقول لك هذا يروح. يمكن يروح. اقول لك زين والجوانب تبقى عادية؟ اي احلى. شنو؟ والله الفوق بس الفوق. يعني وانا راح اطلع بالشارع وانا ازرق؟ Yes. او البس شفقة. كملنا. بالبرا خلاص زرق. صدق؟ Don't don't. شنو؟ Don't. لا لا don't touch. هاي ايدي. سوي outro الفيديو او لا باعوا، روحوا على قناته واشتركوا، كتبوا بيجي هاشتاج بيجي بنزرقي like. حطون، خلينا نحكي، تحكي من القلب. سووا share. دا نضحي، شوف دا نضحي على مودكم. Bye bye. Ha baby, s'jena një lately, shkun 2 muj që po më erdhe dhe i treti. Senet po ndrojnë të më nu më koni njejti. Faj është jami ama jo bash i kejti. Lejti shoqet që t'thujnë si avlejti. Shpejti t'harrojnë si t'bojnë frer për veti. Mas leti i shkon mi dhonë fun ma, para se me pas diçka ma shumë na.